كل حال تصريحات كولر مهم ان احنا نسمعها. خلينا نروح نشوف جزء ونسمع جزء من هذه التصريحات ونرجع نكمل مع حضراتكم. Is egal wo, egal wann. Das war sogar in der Champions League sogar so, dass ständig Zeit schinden, ständig liegt irgendeiner am Boden, der gar nichts hat und versucht irgendwie ein paar Minuten zu schinden. Torhüter liegen am Boden. Und, ja, es ist für mich die Frage, ob das, ob man das, ja, oder vielleicht die Trainer mal mitnehmen sollten oder vielleicht den eigenen Spieler mitteilen sollten, ob das gut ist, ob man das weiter so handhaben will. Ich denke, man könnte es auch mit Fußball lösen, dass man Fußball spielt und versucht, so die Zeit runterlaufen zu lassen. هنتكلم في موضوع مختلف شويه، موضوع اتكلمت فيه اول ما مسكت النادي الاهلي ورسالتي للقائمين على الكره في مصر. هل انتوا عايزين الكره في مصر تمشي بالطريقه دي؟ يعني هل طبيعي ان احنا كل ماتش بنلعبه دلوقتي ناس بتترمي على الارض، تضيع وقت بشكل اصبح فج ومش حلو؟ ان دي مش كوره، يعني المفروض الفير بلاي والكوره ان احنا نلعب كوره نادي كوره، لكن بقى كل الموضوع بقى مكرر وبقى سخيف ان احنا كل شويه الحارس الحراس بتقع على الارض، تقعد تضيع اوقات، النقاله بتنزل، لعيب يقوم بعدها على طول ولا اكن في اي حاجه. فانا ما اعرفش هل المدربين هي اللي بتدي التعليمات دي للاعبتها، هل هم مهتمين ان الكوره تبقى احسن ولا لا؟ على فكره ممكن الواحد بالكوره بالاداء والكوره يضيع وقت عادي، تنقل كوره بتضيع كوره باللعب مش بالطرق دي، الطرق دي ما بقتش كويسه. وبرضه رسالتي تاني ان للقائمين على الكوره في مصر، هل انتوا عايزين ده يستمر كده؟ لازم يكون في رد فعل قوي وواضح وصريح ضد هذه الافعال. Ich denke, wir haben erste Halbzeit ja nicht so gespielt, wir haben ein bisschen Probleme gehabt, uns zu finden. Zweite Halbzeit war dann besser, wir haben dominiert, wir haben versucht, das Tor zu erzielen, wir hatten Möglichkeiten. Erste und zweite Halbzeit, aber leider war heute das Tor zu. Und das ist natürlich auch gut möglich, dass man die Spieler alle zwei Tage ein Spiel haben, dann ist es schwierig, dass man jeden Tag frisch ist im Kopf, dass dann natürlich eben auch Chancen vergeben werden können und dann durch das nur ein 0:0 ausgegangen. الشوط الأولاني احنا كان عندنا بعض المشاكل في الشوط الأول. خدنا وقت عقبال ما دخلنا في المباراه. الشوط الثاني كنا احسن كتير، سيطرنا على المباراه في الشوط الثاني، خلقنا فرص كتير جدا في الشوطين اصلا. لكن لما تلعب كل يومين ماتش بيبقى اللعيبه مش دايما صافي ذهنيا، ما بيبقاش فريش في ذهنيا ان هو يقدر يتعامل مع الكرات دي بهدوء او بالتركيز المطلوب عشان يقدر يحرز اهداف. الجون كان مقفول النهارده، حاولنا نخلق فرص كتير، ضيعنا كور كتير، لكن دي كورة بيبقى في ايام ما بتقدرش تجيب فيها اهداف رغم ان انت تكون مسيطر وبتضيع، لكن هي دي الكورة يعني. طبعا التفصيله اللي وقف عندها واتكلم عنها في هذا المؤتمر الصحفي مارسيل كولر هي فعلا تفصيله مستفزه جدا، والحكايه دي مش جديده، ده من قديم الازل. فكره ان انت تموت الماتش بادعاء الاصابات والمسعفين يدخلوا بالنقاله ويخرجوا بيها فاضي، والله بكلمك بجد بتقتل اي ماتش وما هياش حتى مش فير قوي. صحيح. يعني فاهم قصدي؟ صحيح. ما اعرفش يعني حقيقي النوع ده من الامور كفيل بان هو يسيء بشكل قوي بدل ما بيقولوا. وبعدين عاده بيتعمل لما تبقي انت مثلا ايه كسبانه وفاضل لك 3 4 دقايق على نهايه فماشي فاهم ازاي، لكن ما بقاش مثلا قطعيه زي ربع او ثلث الشوط من دول رايحه بالكامل في ادعاء الاصابات. انا يعني مش عارف الحاجات دي في مصلحه مين.